نحن قتلنا الملائكة، وككل بنك فيه سماء جواهر كريستال ملائكة أجنحة براء عيون كبيرة، سرقت البنوك وشل ملاكهم. لقد أنهيتم حياة الملائكة يا مشوهين، نحرتم طبيبا أو ربما طبيبا كان سينقذان حياة شخص ما، نحرتم أستاذا ربما كان سيغير الجيل كله، نحرتموه أنتم دما. ماذا لو نحرتم مكتشفة دواء للسرطان يا حمقى؟ والأسوأ أنكم نحرتم ابنا وابنة، لكم أنتم الشيكات ولأمهاتهم شي حرقة. قتلتم العالم أنتم، قد مات الجميع يا جرذان المال، الكون كله يبكي معك يا أمي. أخبرك سرا، حتى ملك الموت يبكي معك كمان. أين عذركم بحق الجنة؟ لتشنقن اليوم بطوق طاف فوق رؤوس الملائكة أمس. بحقكم أخبروني، كيف تريدونني أن أخشى سكان العالم الآخر وقد عشرت شخصيا بني الإنس؟ كم بدا الأمر سهلا في البداية لكم، حيوانات أنتم رغبتم باغتصاب الملائكة عار. كلية أم عين أم قلب فقط لملء خزائنكم، كنية واسم وخير استنزف باسم الطاهر. لا تخبر أمي أنه حان دوري، الصغير لا يزال يبكي في الجنة من هول المشاهد. أخبرتك صغيري لا تصغي لهم، عفن جثثهم حرمهم من نبض المشاعر. أي عيد الآن وأي دين؟ اشتريت لباسا للملاك الذي يجاورني لنمسي كلنا معيدين. قيل لي صباحا أن الوحوش البشرية حملته من الباب لأخذه في جولة خارج المدينة، فكم دفعوا لك أيها اللعين؟ كم دفعوا لك أيها العين؟ لا تقنعني أنها كانت غلطة. كم دفعوا لك؟ أليس البشر طينا يابسا؟ ألم تفكر أن أمه من كثرة البلل تمسي خدودها غرقة؟ ولا يزال الطفل يبكي هناك من هول ما رآه يا ناس. أتخيلني مكانه ضعيفا محاطا بالوحوش، فأكتب للحكومة أنه تبا لكم وللمال وللألماس. أختك كانت هناك، أخوك نظر من عيناه سيدتي، والرجل داخله وحده من حاول منعهم أنذاك يوم نزعوا عن الملاك ريشه فأصبح الملاك عاريا. يا حسرتي، لا تبكي يا صغيري، أعلم أننا جبناء هنا، ولكن الله سينتقم ممن أذاك. وآهن يما لو رأيتني جنينا مجددا، فلا تترك البشر تلمسني، فهناك في الخارج عائلة أوسخ منا، والبشر لأجل المال ستنبذني. سيأخذون قلب ابنك لينبض في جسد آخر، ولن يستأذن ماما، فأمثالنا جعلوا جثثنا إما لهم وإما في القمامة. حتى الفتى بداخلي يخاف الآن، سحقا أتقتلون البراءة؟ وماذا عن القاضي؟ هو أيضا دفعوا له ليصدر حكما عادلا بالبراءة. والليلة الماضية رأيت مجموعة أطفال ترمي حجرا على شخص عاكس بنت الحومة، فأصبحت فورا طفلا وعشرتهم. ما دام الأطفال رجالا والرجال أطفال، إن تعلق الأمر بالحرمة فتبا لكم يا من قتلتم الملائكة، تبا.